في حاجة مهمة لازم نعرفها. أي فاميلي سيستم أو أي سيستم في الدنيا، وخصوصا الفاميلي سيستم، ده سيستم ربنا حطه، ده نظام ربنا حطه. فالنظام اللي ربنا حطه هو النظام الأمثل. احنا بقى كبشر نيجي نقول ده ينفع، ده ما ينفعش، ده شبهنا، دي مش شبهنا، اصل ده كويس، اصل دي وحشه وكده، فنبتدي نعمل حاجه بنسميها اكسكلوجن. اكسكلوجن معناها ان احنا بنطلع ناس بره السيستم. لازم اي حد بنطلعه لازم حد من اللي جوه السيستم يلعب الدور بتاعه. ففي حاجه مهمه جدا لازم تعرفوها، وانتوا عشان كده حتى سايكولوجيكلي تبقوا فاهمين الدينامكس عامله ازاي. اكبر قوه في اي سيستم هي القوه بتاعه الشخص اللي طلع بره. يعني ايه الكلام ده؟ يعني اي حد بنطلعه بره لاسباب معينه لازم حد من جوه السيستم يشيل الصفات اللي احنا طلعنا الشخص التاني بسببها. تخيلوا كده ان هي مسرحيه فيها 6 افراد، وفي حد قلنا غضبنا عليه، قلنا مش عايزينه يلعب الدور ده، بس الشخص ده ليه لاينز، ليه حاجات المفروض ان هو يقراها، جزء ليه دور في المسرحيه. فلما يطلع ايه اللي هيحصل؟ لازم حد من ال5 التانيين يقول اللاينز بتاعته عشان المسرحيه تكمل. فاي حاجه اي شخص احنا بنطلعه، اي ايفنت او اي حدث بيحصل واحنا ما بنفكرش فيه ونحاول نتناساه، لازم حد من اللي جوه يشيل القصه بتاعت الحدث ده او يشيل الصفات بتاعت الشخص اللي طلع بره. ما نقدرش نعرف مين الشخص ده اللي هياخد هيطلع بعد كده واحنا بنشتغل في الكونسليشن. عشان كده دايما الناس اللي بيجي لي بسالها اسئله كتيره على حاجات ليها علاقه بهو از اكسكلودد في الفاميلي سيستم. الاكسكلوجن او الشخص اللي طلع ده احنا بنطلعه لاسباب، يا اما ان احنا نوع من انواع الحكم، يا اما ان احنا بنطلعه عشان بيصعب علينا، لان لما حد صعب علينا ده نوع من انواع الحكم برضه.